اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. السلام عليكم البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وصحة عيدكم. على بالي بلي طولت عليكم الغيبة، وليت لكم بهذه التحلية اللي بزاف بنينه، يعني grave بنينه البنات. كنت شريتها من برا، يعني ال boîte كيما هكا ب 30 mille. انا كنت خدمت لكم 6 تاع les boîtes، يعني بسعر يعني في متناول الجميع. و même كي تكون الخدمة تاع الدار، يعني خدمة بيدك، يعني تعرفي واش راكي توكلي في ولادك. انا نقول لكم نفوتوا للمقادير وطريقه التحضير على بركة الله. واللي ماشي مشتركة نقول لك اشتركي وفعلي الجرس هكا باش دائما يوصلك جديد. نبداو على بركة الله في المقادير وطريقه التحضير. هنايا راح نحضروا كريمة الليمون هي الاولى باش نخليوها تبرد. شا عندي؟ كما شفتوا كان عندي كاس غير ربع تاع عصير ليمون، كاس غير ربع تاع السكر، 3 حبات تاع البيض. راح نخلطهم كامل مع بعض ونديهم فوق النار حتى يدوا لي الغليه الاولى. يعني كي يهزوا لي الغليه الاولى نقلعهم. تشوفوا بلي الخليط تاعنا بدا يثقل، يعني كي يغلي الغليه الاولى يعني تشوفوه بلي بدا يثقل معاكم، نقلعوه. بعد ما كملت يعني خلطت كريمة الليمون، يعني ما تكثروش، ما تحبسوش الخلط يعني على الكريمة، ما تحبسوش الخلط البنات. يعني نبداو نخلطو حتى لي طيب معنا كريمة الليمون. يعني باش ما يطيبش البيض، يعني ما يخليناش هذوك الحبيبات. من بعد ما نكملوا نطيبوا كريمة الليمون، شنو نديروا البنات؟ نجيبوا صفايه ونصفيها في bol يكون غامق بهذا الشكل، باش هنايا هذه المرحلة الثانية باش نميكسي الكريمة تاعي وما تغبنيش. يعني لازم لنا bol يكون ضيق باش كي نميكسي الكريمة راح تميكسيها لي كامل على حبه. شوفوا بعد ما صفيتها بقاو لي هذوك les grumeaux. علاش قلت لكم لازم تصفيوها؟ هذه هي الكريمة تاعي. راني موجده بجهة 100 غرام تاع الزبدة، يعني انا درت زبدة تاع الصول، تقدروا ديروا اوبلين عادي. درت زبدة تاع صول يعني مارغرين صول. جبت ال mixeur تاعي البنات. هنايا كم تشوفوا راني بعده غير على خاطر ال mixeur تاعي كان ما وصلش فما نبدا نميكسي نبردها شوية. يعني شوفوا كي نبدا نميكسي تشوفوا بلي اللون تاعها بدا يتغير والشكل تاعها يعني يبدا يتضاعف، يعني تبدا تزيد في الحجم تاعها، فهمتوني؟ تجي هذه الكريمة انا نقول لكم صدقوني جربوها، بنينه بنينه بنينه، اروع كريمة راح تجربوها في حياتكم. يعني اعتمدوا هذه الكريمة، يقراوها في الورشات يا البنات. هنايا راح نبدا نضيف في الزبدة، يعني même كريمة الليمون كما شفتوا ميكسيناها، يعني خرجناها لها هذيك الحرارة الزايدة، ونبداو نضيفوا في هذا المارغرين، نضيفه يعني بالتدريج، يعني بشوية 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 حتى نكمل هاد 100 غرام اللي راهي عندي، ونحط كريمة الليمون تاعي تبرد بجهة. بعد ما خليت كريمة الليمون تاعي تبرد، نجو نحضروا الكريمة واللي بنينه هذه الكريمة البنات. شنقول لكم؟ نحتاجو كيله تاع الشونتيي، كيله تاع الحليب، وهنا درت علبة تاع T-Suisse، هذا fromage régime. هذا fromage régime نبدلوه يعني بالماسكاربون. البنات اللي عندها ماسكاربون انا نقولك ديري الماسكاربون، يعني على جال السعر تاعه المرتفع كاين بنات ما يقدروش يديروه، نديرو راح نبدلوه بهذا ال fromage régime، ولا تقدروا ديروه même بالجبن الطازج اللي يكون ناقص، يعني ناقص شوية تاع ملح، تقدروا ديروه. هنا شا غادي ندير؟ غادي نبدا نخلط في هذيك الكريمة، يعني crème chantilly والماء تقدروا ديروا même تقدروا ديروا الحليب البنات. انا باش تقعد لي اطول مده درت الماء. هنا بعد ما خلطتها البنات نجيب كم يعني مغرف ولا زوج تاع كريمة الليمون اللي كنا خدمناها راح نضيفوها. شوفوا بعد ما حطيناها في الثلاجة شوفوا كيفاش حاكمه روحها. كي نجي نحطها فوق يعني فوق التحلية تاعي، شندير؟ نعاود نخلطها غير شوية غير بالملعقه، راح تعاود تطلق روحها من دار وجديد. هنايا غادي نخلط هذه الكريمة تاع الليمون مع هذا الكريمة تاع الشونتيي ونخليها بجي، نخليوها بجيه، ونروح نطلع ال crème fraîche تاعي. هنا في هذه المرحلة البنات راني مذوبه 100 غرام تاع شوكولا بيضاء. يعني كي تبداو قبل ما تبداو تخدموا ذوبوها وخلوها، طلعوا الشونتيي هكا باش تبرد معاكم شوية هذيك الشوكولا وما تطيح لكمش الكريمة تاعكم. هنا شندير؟ عندي حوالي 100 غرام تاع شونتيي، يعني تاع crème fraîche. نسبة الدهون تاعها 35%. انا استعملت فون ديليس، هذا الزرقاء تاع الحلويات. غادي نطلعها غير دقيقة، يعني ماشي بزاف، ما غاديش نطلعها حتى تولي كريمة حاكمه روحها، غير شوية نحتاجها سايله، يعني 80% ماشي 100%. شوفوا بعد ما ضربتها غير شوية كيفاش راهي، يعني ما راهيش حاكمه روحها، مازالت سايله. نجيب الشوكولا اللي قلت لكم كنت ذوبتها 100 غرام ونضيفها على ال crème fraîche هذه اللي كنا طلعناها دروك، ونخلطو حتى نتحصلوا على كريمة. يعني احنا ما نستعملولاش لا جيلاتين لا والو، هاد الشوكولا راح تعطيها ذوق بنه فاني بزاف بنينه، وراح تعطيها يعني وراح يعني تتماسك تحكم روحها بكل سهولة. خلطت البنات بهذه الطريقة كما راكم تشوفون، نخلطوا غاية هذيك الشوكولا باش ما تتكتلناش، ونضيفون يعني نخلطوا هذه الكريمة يعني هذه الكريمة تاع crème fraîche مع الكريمة الاولى اللي كنا حضرناها، وندخلوها غاية. هنا تقدروا تستعملوا ال batteur، يعني تخلطوا هذه الكريمات مع بعضهم ثم ماشي بزاف، بضعة ثواني برك باش هكا يندمجون مع بعضياتهم وصاي. هنا انا غير بالملعقه كما راكم تشوفوا راح نخلطهم، ونجيب les verrines تاعي. تقدروا ديروا في كيسان، تقدروا ديروا في cerceau، تقدروا يعني في بلاطو عادي moule تاع غراتان، يعني نخدموا به les gratins، تقدروا ديروا فيهم. انا كنت توفروا عندي هذو العلب البنات للتصوير، يعني البنات تقدروا ديروا غير في حاجة عندكم في البيت عادي، غام كانت على ال flan ديروا فيهم. كنت شريتهم انا 2000 هذو ال boîtes البنات. هنايا اش بغيت ندير، انا ما شريت لا les boudoirs، ما خدمت جينواز ما والو. هنا جبت انايا شوية تاع شريت ال mangoté، يعني اللي ما فيهاش الشوكولا، وكنت فتتها كيما راكم تشوفوا هكا، فتوها قطع يكونوا كبار، وفتت عليها شوية تاع الكركاع. الكركاع يبقى اختياري البنات، انا ما قلت لكمش ديروا الكركاع، ديروا حاجة يعني انا كان عندي ضفته، يعني عطاه مذاق بزاف شباب. كي تجي تاكلي حاجة هكا، كانت كريمة ليمون مع ال crème chantilly مع هذاك الذوق تاع الجينواز، يعني هذا ال mangoté مع الكركاع، عطاه مزيج بزاف شباب. البنات اللي ما عندهاش الكركاع انا نقول لك ما تضيفيش، انا هذا برك اختياري كان عندي ضفته. وقلت لكم كي كنت شريت boîte من برا، وكي كليت هكا كان الذوق، كان يعني الذوق كان فيه المكسرات من الداخل. هنا كما راكم تشوفوا فاصونيتهم، درت كريمة من تحت، زدت لها طبقه من الجينواز يعني هذيك ال mangoté، وكملتها بالكريمه من فوق ونخليها بجهة. وتقدروا هنايا في هذا الزاوجه والثالثة كنت درت لها كريمة الليمون يعني بين الطبقات، جات بنينه البنات. يعني هذه كريمة الليمون مزيج بين الحموضة والحلاوه. شنو نقول لكم لعشاق الليمون، نقول لكم جربوا هذه الوصفة وعينيكم مغمضين. ان شاء الله البنات يكونوا يوصلوكم الاشعارات تاع les vidéos تاوعي. اللي ما همش يوصلوها انا نقول لك دخلي يعني عاودي الغي الاشتراك في القناة، وعاودي اشتركي من جديد وفعلي جرس الكل، يعني هكا باش يوصلكم دايما جديد. يعني كل ما نحط فيديو راح يوصلكم البنات هكا. يعني كاين اللي ماشي يوصلها كامل les vidéos تاوعي. انا نقول لكم الغوا الاشتراك وعاودوا فعلوا الجرس، وفعلوا يعني جرس الكل هكا باش يوصلكم كي نحط فيديو راح يدخل عندكم. هنايا جيت نكمل les verrines. شوفوا البنات درت كريمة الليمون في la poche وراني pocher، نديرو كمية من فوق، يعني كمية غير رقيقه، ونمسحوها يعني نمشوها بالملعقه. وهذه هي التحلية تاعي. انا نقول لكم البنات غير جربوها، صدقوني اروع تحلية ممكن تجربوها، بنينه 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 وخفيفة، ومع هذا الحمان يعني تبرد لكم على القلب. شنو نقول لكم. غير بالملعقه هكا نسويها البنات. انا يا راح نكملهم، راح ندخلهم للفريجيدير، يعني نحطهم في الثلاجة عادي، وكي يجي وقت التقديم راح نوريها لكم البنات كيفاش كانت حاكمه روحها بعد ما جبتها وقسمتها معكم. يعني حكمت روحها هذيك تقدروا كما قلت لكم حتى ديروها في cerceau عادي. هذه هي التحلية تاعي بعد ما كنت زينتها بالشرائح تاع الليمون وشوية تاع النعناع هكا باش يجي الذوق متناسق. شنقول لكم ان شاء الله كامل تجربوها البنات وتستفادوا، واللي جربتها انا نقول لك تولي في تعليقات وتخلي لي رايك. واللي يعجبها la vidéo وشافته يستاهل، نقول لك خلي لي j'aime وخلي لي تعليق وشاركي الفيديو مع الاحباب ومع الاصدقاء هكا باش تعم الفائده. نقول لكم دمتم في رعايه الله وحفظه، نلتقي في فيديو اخر. سلام.